Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم غادي نشوفوا la production de l'écrit اللي عندنا في la page 50 من الكتاب المدرسي pour communiquer en français المستوى الرابع ابتدائي. عندنا reconstituer un texte court. كاينه constituer et reconstituer يعني إعادة تكوين واحد النص قصير. j'observe et je découvre ألاحظ وأكتشف. شنو كتلاحظوا معايا هنايا؟ كنلاحظوا عندنا دي زيماج ياك عندنا دي زيماج كنشوفوا فيهم ان غارسون كل مره شنو كيدير داكوغ وعندنا هنا الساعه كتبين لنا لو مومون د لا جورني يعني الوقيته من النهار يعني اللي كيدير فيها هاد الشيء هذا. باغ اكزومبل هنايا هشام جو دو بيانو هنا كيلعب البيانو هنا دايرين الوقيته مع اش كيلعب البيانو مع 6 ديال العشيه داكوغ. هنايا هشام لي دي بويم هشام كيقرا قصائد معاياش مع الوحده. هاد العقرب الاحمر كيشير للساعات والازرق كيشير للدقائق. هنايا عندنا هشام ديسين ان اربر هو جالس حاط لي كريون ديالو د كولور وكيرسم. هشام يرسم شجره معاش كيرسمها مع الثالثه. هنايا هشام شنو كيدير؟ هشام مانج دو شوكولا هشام مانج دو شوكولا كياكل الشوكولات معاياش مع 5 ديال العشيه داكوغ. احنا لاحظنا لي زيماج ديالنا وشفنا شنو فيهم. غنشوفوا لا كيستيون. كومون سابيل لو جون غارسون شنو سميت هاد لو جون غارسون هذا اللي في لي زيماج؟ سميتو هشام. هيا هنا هشام كيلعب البيانو هشام كيقرا هشام كيرسم هشام كياكل داكوغ. il s'appelle هشام. كتبوا il s'appelle هشام. il s'appelle هشام. d'accord il s'appelle هشام. c'est quel moment de la journée يعني شنو هي يعني الوقيته من النهار اللي كيدير هاد الشيء داكوغ. هنا قلنا 6 هنايا الوحده هنايا الثلاثه هنايا الخمسه يعني كل شيء يعني بعد الزوال داكوغ. لابريميدي يعني ماشي في العشيه ولكن لابريميدي بعد الزوال يعني مور 12 داكوغ. هنا الوحده هنا الثلاثه هنا الخمسه هنا السته داكوغ. سي لابريميدي هاد الوقيته هادي سي لابريميدي. D'accord? C'est l'après-midi. Que fait-il à chaque fois? يعني شنو كيدير في كل مرة؟ شتي؟ il joue, il lit, il dessine, il mange. داكوغ غادي نكملوا لا فراس ديالنا كل مرة شنو كيدير. غادي نديرو il joue au piano il joue au piano, il dessine ou bien il lit des poèmes, ياك il lit des poèmes. شنو كيدير هنا؟ il dessine un arbre كيرسم شجرة. وهنايا il mange du chocolat il mange du chocolat. شوفوا je manipule et je réfléchis. je regarde l'heure يعني غادي نشوف الساعة اللي عنده الفوق et je numérote les images de A à 4 suivant les moments de la journée. وغادي نرقم داك الصور غادي نرتبهم شكون الاولى شكون الثانيه شكون الثالثه شكون الرابعه من 1 ل 4 على حساب الوقيته ديال لا جورني. لو مومون د لا جورني يعني الساعه هي اللي غادي تبين لنا الترتيب داكشي علاش قالك غوغارد لور. غنشوفوا الساعه وغادي نرتبوا شوفوا شكون الاول شكون الثاني شنو كيدير في الاول داكوغ. باغ اكزومبل هنايا الساعه هنايا شنو فيها 6 هنا الوحده هنا الثلاثه هنا الخمسه
يلا شنو هي يعني الحاجه اللي دار في الاول، شنو لو مومون دا جورني اللي كيجي في الاول. بحال غادي ترتب الارقام، غادي يعطيك ارقام من 1 ل6 وغادي ترتبهم. داكوغ. دونك فين هو يعني لو مومون الاول هي الوحده. داكوغ. يعني مع الوحده بدا كيقرا لي بويم. هنا غادي نديرو 1. شنو موراها مع 3، يعني من الوحده هو كيقرا حتى ل3، ومن 3 داز يرسم. داكوغ. هادي رقم 2. مع 5 il mange du chocolat، يعني هادي رقم 3. اي اخر حاجه دارها شنو هي مع 6 مشى كيلعب لو بيانو. داكوغ. دونك هادي 4 صافي. وايضا كتلاحظوا بان هنايا كاين الشميشه، يعني الوحده باقي الشميشه باقي النهار. هنايا 3 بدات كتطلع شويه الشميشه. هنايا 5 شوفوا. هنايا 6 ها هو حتى في الصوره كاين شويه بحال شويه زعما ديال الظلام. وكاين هنايا شتي الهلال، زعما راه الليل، بدا كيجي الليل. داكوغ. هذه الاولى الوحده، 3 هي الثانيه، هذه 3 اي لا ديرنيير هي يجو او بيانو. هنا جيكري لي فراز دون لوردر. دابا غادي نكتبوا هاد الجمل بالترتيب. قلنا الجمله الاولى شنو دار هي هشام لي دي بويم، غنكتبوها هي الاولى. هشام لي دي بويم. لا دوزيام فراز قلنا هي هشام dessine un arbre. Dessine un arbre. La troisième, Hicham mange du chocolat. Chocolat. La quatrième phrase, Hicham joue du piano. صافي. احنا كتبنا لي فراز ديالنا en ordre. Je retiens, pour reconstituer un texte compréhensible, il faut يعني لإعادة ترتيب وتكوين واحد النص يعني مفهوم يجب mettre les phrases dans le bon ordre. أول حاجة نديرو الجمل في الترتيب ديالها يعني الصحيح. utiliser des mots qui indiquent que les actions se suivent. غادي نستعملوا كلمات اللي كتدلنا بان الاحداث يعني تتوالى، يعني كيجي حدث مور حدث، يعني احداث متتابعه. كوم هاهما لي مو اللي خصنا نستعملو. باغ اكزومبل في الاول غادي دير دابور، اول حاجه بديتي بها كدير دابور وكدير ديك لاكسيون اللي درتي ensuite enfin اخيرا. داكوغ. هادو هما لي مو اللي كيساعدونا وكيبينوا لنا بان الاحداث يعني se suivent. Commencez chaque phrase par une majuscule ونبدا كل جمله كتبتها نبداها بماجيسكول. ماجيسكول هو بحال باغ اكزومبل ملي كنكتبوا الحروف يعني يعني كبار. راكم عارفين ماجيسكول شنو كتعني. باغ اكزومبل هاهي هادي ا ماجيسكول يعني كبيره، هادي ا مينيسكول صغيره. et la terminer par un point ونساليها بنقطه. يعني نبدا لا فراز ديالي بماجيسكول وتكون عندها واحد المعنى. لا فراز هي سي اون سويت دو مو اللي عندها واحد المعنى هي ان سونس. وفي التالي من نسالي لا فراز ديالي ندير البوين عاوتاني نبدا اون اوتر فراز. صافي. ندوزو لا باج سويفونت. هنايا لا برودكسيون دو ليكري سويت يعني التتمه ديال لا برودكسيون دو ليكري. جو مونطرين اتدرب. جو remets les répliques dans l'ordre pour reconstituer un petit dialogue. هادو ce sont des répliques. d'accord. يعني ملي كيكون عندنا ديالوج وديك الهضره اللي كيقول يعني كل واحد ديك الهضره ديالو ديك لي بارول ديالو كتسمى ريبليك. هنا عندنا جابيت rue des artistes. اسكن يعني حي الفنانين ولا زنقة الفنانين لي زارتيست. جو مابيل زينة اسمي زينة. او ابيتو اين تسكن. كومون تابيل تو ما اسمك.
شتي دابا هادو سو سون دي ريبليك دان ديالوغ مي كي سون اون ديزوردر ما مرتبينش. حنا غنرتبوهم هنايا اون اوردر باش يعطيونا واحد لو بتي ديالوغ، واحد الحوار صغير. صافي. يلا باش كنبداو مثلا تلاقيتي شي واحد شنو غادي تقول له؟ اول حاجه كنسولو على الاسم ديالو، كومون تابيل تو؟ داكور. هو كيجاوبنا بحال دابا هنا تقول له كومون تابيل تو، غادي تجاوبو تقول له جو مابيل زينه. عاوتاني غادي تسولو او ابيت تو؟ اين تقطن؟ جابيت غو دي زارتيست، اسكن في يعني زقاق ولا زنقة الفنانين. صافي. يلا نستفو نكتبوا له ديالوغ ديالنا. غوكونستيتي هي هذه. دابا كيكون عندنا ان تكست ياك، وحنا كنوليو نعاودو يعني نكونوه. غوكونستيتي التكوين، اعاده تكوين واحد النص. حنا غادي نعاودو نرتبوه. باغ اكزومبل كومون تابيل تو، غنبداو بكومون تابيل تو، ما اسمك؟ كومون تابيل تو؟ شنو الجواب غادي يكون؟ جو مابيل زينة. شنو غادي يقول له عاوتاني؟ غادي يقول لها او ابيتو؟ فين كتسكني؟ اش مينيسكول او ابيتو؟ غادي تقول له جابيت rue des artistes. داكوغ. ها حنا حصلنا على واحد لو بتي ديالوغ. داكوغ. او ابيتو؟ جابيت rue des artistes. ندوزو دابا نشوفو جو ميفالو. هنايا جو ميفالو عندنا دي زيماج، عندنا 4 ايماج، وغادي نقراو كل جمله شنو تحت منها. داكوغ. باش غادي نرتبو ونحصلوا على واحد لو بتي تكست. هو هنا ليماج الاولى شنو كنشوفوا فيها؟ لا ميشانت بيت بلانج سا بات دون لو بوكال. يعني هذا الحيوان يعني الشرير الخايب، بلانج يعني كيغطس يدو في البوكال، في لو بوكال، في هذا سميتو بوكال، يعني بحال اكواريوم اللي كيكونوا فيه لي بواسون. داكوغ. هنايا لو بواسون ناج ترانكيلمون دون لو بوكال. هنايا هاد السمكه هي كتسبح يعني ترانكيل، ما كيصدعها حتى شي واحد في هاد لو بوكال هذا. شوفوا troisième image. soudain le chat arrive، يعني فجأة جاء القط. il saute sur la table، هو نقز فوق الطبلة، غادي يطلع فوق الطبلة. داكوغ. شنو قال لك هنايا؟ j'observe les 4 images، حنا شفناهم، je les classe dans l'ordre et je recopie le texte. دابا اجيو نرتبوا لي زيماج ديالنا. فين هي الاولى؟ فين هي اللي غادي تكون الاولى كاع؟ الاولى هي هادي. لو بواسون ناج ترانكيلمون دون لو بوكال. كاين باقي الهدوء، ما كاين يعني ما كاين حتى شي حدث جديد. داكوغ. هذه هي رقم 1. الحوتة ترونكيل كتعوم. شويه شنو وقع؟ سودان ها هو جانا ليفينمون بيرتورباتور، ها هو جانا لو ميشون شا. سودان لو شا اريف، فجأة القط جا. هذه الثانية. الثالثة شنو دار؟ il saute sur la table، دخل وطلع فوق الكرسي وغادي يطلع فوق الطبلة. il saute sur la table، هذه نيميرو 3. وشنو دار من طلع فوق الطبلة؟ لا ميشونت بيت بلانش سا بات دون لو بوكال، ها هو حشا يدو بغا يجبد ديك الحوتة ياكلها. داكوغ. دونك هذه هي نيميرو 4. صافي. احنا يعني رقمنا لي زيماج ديالنا. هذه نيميرو 1، هذه 2، 3 اي 4. دابا غادي نكتبوا لو تكست ديالنا، غادي نعاودو نكتبوا لو تكست ديالنا هنايا باش يكون عندنا واحد لو تكست كي كومبريهنسيبل. يلا باش بدينا قلنا
le poisson nage tranquillement dans le bocal. D'accord? Soudain, le chat arrive. مبرزت. Le chat arrive. شنو دار؟ Il saute sur la table. نقز فوق الطبلة. D'accord, شنو دار؟ Il plonge sa patte dans le bocal. غادي نديرو هنايا la méchante bête la méchante bête plonge sa patte فين dans le bocal. صافي حنا رتبنا لي فراز ديالنا وفهمنا يعني عطانا واحد المعنى، فهمنا لو تكست شنو بغا يقول. داكوغ صافي مي شيغ زيليف، هكا نكونوا سالينا لا باج ديالنا لي دو باج 50 et 51 بروسيس لا برودكسيون دو ليكري. à la prochaine séance ان شاء الله.